الله يساعدك عمي. ماشي. العيانه؟ اي بلي. المريض علي حسون يمكم؟ علي حسون؟ علي حسون هاشمي والله، الله يستر عليك. لا ما عندنا. هسه خابرنا عاش. ايه. قالوا شوفوا بالعيانه المركزة. انت مين تخابر؟ من برا، من طويريج. من طويريج. الله يستر عليك. اي والله شوف لنا. ايش اسمه؟ علي حسون هاشم، تعبان هو جنازه. دقيقة. اي والله. ايوه حجي وين؟ وين نلقاه بالله؟ والله ما ادري. هم هسه جو من يمك، تعال حاسم هاشم. الو. الو نعم. السلام عليكم. نعم غاسي. علي حسون هاشم. اي. اي والله تعبان، اذا ميت قد عمي انا دخت والله العظيم ما ادري شلون. يا عمي انت ولا يمي كان قلت لك، بس والله مو يمنا، احنا عندنا بس خمس. هو هاي امك تموت الله وكيلك. خلوا ما تحاكي، خلوا ما تحاكي، خلوا ما تحاكي. صغير وكذا حاكي ما اكو قدي. قلت وانا كذا علاقة. الو. الو ها. مساء الخير يما. لا يما. الو. الو نعم حجي احكي. علاوي من وين خاله؟ حجي مو يمنا، ما عندنا ايش مريض، ما عندنا ايش اسم. وين غايب عن عيني؟ ما ادري. ايش فيه شنو مضروب سيارة؟ يما مضروب سيارة. ايه حجي مو يمنا بعد ما جابوا يمنا. من يجيبوه صار على خابركم. دهركم الولد. احنا شنو علاقة؟ الو. الو. وين اخويا تنصحني اروح وين؟ والله اخوي ايش بتجي المستشفى تدور عليه؟ مو احسن ترى ماكو هيك واحد يدور على مريض بالتليفون. احنا مو بالتليفون، هم جو من لما قالوا بالعيانه. باهر اسمعني ابن عمي، هو شو يصير منك المريض؟ قرايبك؟ اي ابن عمي والله. ابن عمك تجي المستشفى تطب في مكان يسموه الاحصاء. الاحصاء؟ يطب له يطلع له. اي. اسمه بي. اها. وتسأل ما يدلوك عليه، خوش حكي؟ الله يستر عليك. هسه مثلا.